واحد شويه حس براسو تتخنق، هو يعطيه فرانكي الماسك الاكسجين، هو يضرب واحد جوج شمات بالجهد، واحد طم، هو يقول له يجي يقرب عندي. قال لي بغيت نقول لك واحد الحاجه مهمه، ولكن قبل ما نبدا بغيت سيجار وبغيت كاس ديال الويسكي. بقينا تنشوفو ثلاثه بينا مصدومين. الراجل باقي ليه دقيقه ولا جوج باش يموت وباغي يساليها بسيجار وويسكي. لويجي غادي يهز هذيك كاس الماء اللي حاطين ليه مع الماكله ويلوحو في واحد المحبق، ويجبد من جيبو واحد القلعه ديال البوربون صغيره وعمر ليه كاس صغير وجبد ليه واحد الكويبه طويل بزاف وشعلو ليه وعطاه ليه. غادي يجر واحد الجره كبيره من هذاك السيجار وغادي يشد لويجي من الموطو ديالو ويقربو عنده باش يقول ليه شي حاجه في ودنه. ليكسلسيور من اكبر لي ديامون في العالم، الوزن ديالو 350 غرام، يعني 1758 كارا. اي واحد تيقرب ولا تيسول على هاد الحجره ما تدوش عليه سيمانه تلقاو ميت في ظروف غامضه. كلشي غادي يبدا في 1993 في المنجم ديال واحد المدينه سميتها كامبيا جات في سيراليون. النهار اللي غتلقى فيه هاد الحجره هادي غيموتوا 86 واحد. في الاول غينوض صداع بين 6 ديال العمال اللي لقاوها مع الشاف ديالهم ويتقاتلوا بعضياتهم، حتى غيوقف عليهم العسكر ديال سيراليون ويحل المشكل بواحد الطريقه نهائيه. غيطرقوا الناس كاملين اللي خدامين في هذاك المنجم بحال الدبان، ما بغاو يبقى حتى شي شاهد، وداو الحجره للجنرال ديالهم بيان سور اللي كان هو الرئيس ديال الدوله ديال سيراليون هذيك الساعه. من بعد 6 شهور هذاك الجنرال غيبيع هذيك الحجره لواحد الملياردير سود افريكان، باع عليه ب80 مليون ديال الدولار، وخرده ديال السلاح جايه من روسيا فيها كاميو ديال كالاشنيكوف وواحد هليكوبتر حربيه قديمه. من بعد عام هذاك الملياردير سود افريكان لقى الشاري ديال الحجره، بغا يشري من عنده الديامون ب 600 مليون ديال الدولار، والشاري كان ساكن في شيكاغو. دونك ديبلاسا باش يدير هاد لا ترانزاكسيون وكان غيربح بزاف ديال الفلوس، حيت كان شرا الحجره مع الجنرال عام 80 مليون وخرده ديال السلاح ما ساويه والو. ولكن هاد البيع والشراء عمره ما يسهل فيها الله، حيت النهار ديال لا ترانزاكسيون غيكون واقف دون باتيستا ومع 5 ديال لي مافيو هازين اكا 47 وغادي يطرقوا هادوك الناس كاملين اللي تيبيع واللي شاري، ما بقى حتى شي واحد عايش. وهذاك الديامون من هذاك النهار ولا لا بروبريتي ديال الفونزو دون باتيستا. في النص ديال التسعينات كان دون سالفاتور هو الكابو دي توتي في الميريكان، وكان دون لاسبيزيا هو البراد روا ديالو. اي مافيوزو في كوزا نوسترا لا دار شي افير ولا دار شي براكاج خاصو يخلص 5% للكابو ديالو، يعني دون سالفاتور. والنسبه من هذيك 15% كانت تمشي للشياب ديال كورليون، يعني الا تبراكات شي بنكه كبيره في نيويورك الفلوس ديالها تيتحسبوا من بعد 2 جور في فيلاج صغير في كورليون. منين دون باتيستا طاح على هذاك البلان ديال الديامون قتل كلشي، ما بغا يخلي حتى شي شاهد. قتل الملياردير اللي جاي من سود افريك وقتل حتى الشاري، وضرب الديامون في جيبو وما ديكلاراها حتى شي واحد. كان باغي يعطي 15% للكابو ديالو دون سالفاتور، ولكن كان خايف يبين هذاك الديامون، كان غالي بزاف وكان خايف تبدل القسمه في كوزا نوسترا ويولي غادي يلعب واحد البارتي صغيره. داكشي علاش قتل كلشي، وتا هادوك اللي كانوا معاه اللي هازين اكا 47، كاين اللي لقاو ميت في طوموبيلتو، كاين اللي لقاو متلج في شي كاميو ديال الثلج، وكاين اللي باقي ما لقاوش اليومين هذا. دون باتيستا كان تيعبد حاجه وحده هي الدولار كما اي مافيوزو، كانت عنده واحد الحجره ساويه 800 مليون ديال الدولار وكان خاصو يصرفها باي طريقه، واخا يقلبوه فيها ولا يعطيوه الربع ديال الثمن ديالها ما تيهمش، بالنسبه ليه كانت بزاف ديال الفلوس. ودايور تقامت عليه هذيك الحجره بشارجور ديال اكا 47 ما خسر فيها والو. في المدينه ديال شيكاغو كانوا شي 10 ولا شي 15 اللي عندهم الشكاره ثقيله
ويقدروا يدخلوا في البيزنس ديال هاد الحجره هادي. ولكن دون باتيستا ما بغاش يبيع في شيكاغو، ما بغاش يبيع لهادوك الناس، عارف عندهم علاقات مع كوزا نوسترا، وكان خايف توصل التنقنيقه الكابو ديالو. غادي يبقى يقلب بزاف هذاك دون باتيستا، حتى غادي يطيح على واحد الكليان ساكن في نيويورك، يعني بعيد على العينين ديال دون سالفاتور. هذاك الكليان كان يهودي سميتو جاكوب كولدمان، كان عطاه 50 مليون ديال الدولار. وهاد 50 مليون ما كانت حتى 30% ديال لا فالور ديال الكايو، يعني كان ساوي بزاف، كان ساوي بين 800 حتى 900 مليون ديال الدولار. ولكن دون باتيستا كان تفكر في حاجه وحده، الشكاره ديال الفلوس عامره، ودوت لي فاصون خسر من وقته 20 مينوت باش يريكيبيري هذاك الديامون. هذاك اليهودي جاكوب كان اتفق مع دون باتيستا، قال لي الترانزاكسيون غادي نديروها في لابيس داتيريساج في المطار ديال شيكاغو. قال لي انت جاي من الجيت بريفي ديالي وغتكون تسناني في لابيس داتيريساج، غادي نوقف الطياره ديالي، غنزل عندك، غتاخذ الماليطا، غادي تعطيني الحجره، انا غنفيريفي الحجره ديالي وانت غتفيريفي الفلوس ديالك. الا اتفقنا كل واحد يمشي في حالته، انت غتخرج من المطار وانا نديماري طيارتي ونمشي ديريكتومون لنيويورك، ما نحطش كاع رجلي في هاد شيكاغو هادي. وتفاهموا في حال هكاك. كانت هذه الطريقه الوحيده باش الترانزاكسيون دوز بالزربه، ما يكون فيها لا خواد لا والو. النهار ديال لا ترانزاكسيون مع جواز 6 ديال العشيه كان واقف دون باتيستا مع 3 ديال لي مافيو ودايرين الفراده، كل واحد دارو في الحزام ديالو، وتيتسناو الطياره ديال جاكوبس تنزل. واحد جيت بريفي غادي تم جاي هابط وينزل في لابيس داتيريساج ويضرب الدوره ويتم جاي عندهم. غادي يتم نازل هذاك جاكوب من الطياره ونازل مع شي 3 ديال صحابو، كانوا لابسين كوستارات كحلين ودايرين هذيك الكيبيه ديال اليهود. غادي يقربوا عنده، كان هاز هذيك الشنطه اللي فيها 50 مليون، بغا يقول دون باتيستا عطيني الحجره والشنطه ديالك. يلا هذاك دون باتيستا يخشي يديه في جيبو باش يجيب الديامون، ويتبان ليه على البعد ديال 50 متر ولا 60 متر. وقفوا 4 ديال الكاتكاتات ونزلوا بزاف لابسين لي كاغول. هو يبدا التكحكيح ديال الاكا 47 في هذاك الايروبور من كل الجواي. غادي يموتوا بزاف، ولكن دون باتيستا يقدر يهرب. غادي يخرج من الايروبور وخرجت فيه واحد القراصه في كتفه، وصحابو كلهم ماتوا. وهذاك اليهودي يقدر يطلع في طيارته وديمارا ومشى. ولكن يوصل لدارو ما كانش عنده الديامون، حيت كان يجبدو من جيبو، بدات تضرب اكا 47 طاح ليه في الارض. وتا هذاك اليهودي كان خلى الباليزه ديال 50 مليون في الارض. دونك هذاك الجروب كاغولي هو اللي كان ريكوبيرا كلشي، الفلوس و50 مليون ديال الدولار. هذاك دون باتيستا بقى تيشرب الليل كامل على الكعيه، ما تسرطاتش ليه يرجعوه في الديامون و50 مليون ديال الدولار، وبقى تيدور البلانات كاملين الليل كامل. هو يقول فراسو اليهودي اللي دارها، هو اللي دار التمثيليه كامله باش يدي كلشي. وعيني حمارو على هذاك جاكوب كولمان. مع 9 ديال الصباح غادي يدي معاه 5 لي مافيا من المصبانه ويشدو الطياره لنيويورك. ملي كان غادي في هذيك الطياره، هذوك لي مافيو اللي قالوا لي، قال لي خاص تحب الشراب الليل كامل، تتشرب وباقي تتشرب، وعندنا افير سيريوز خاصنا نديروها. هو يقول لهم ما كاين لا افير سيريوز لا والو، غادي تنزل هاد الطياره في نيويورك وغادي نمشيو نديرو داكشي ديال الويسترن. غادي نوقفو قدام البوتيكه ديالو، وما بغيت حتى شي واحد يخرج عايش من هذيك البوتيكه. منين غيوصلوا قدام المغازان غيديروا داكشي ما دار الكابون في العشرينات، جبدوا ليها اكا 47 وما خلاو حتى شي واحد يخرج. شتتوا هذوك الفيترينات كاملين كلشي تيتيري، خرجوا شي 3 ديال لي شارجور حتى تيقنوا بلا ما بقى عايش حتى شي واحد. والناس في هذيك المدينه ديال نيويورك كلشي تيتغاوت، وغاديين فحال شي فيلم ديال الويسترن، الطوموبيله ديالهم بشويه عليهم. هاد لافير تنوض واحد الضجه كبيره في نيويورك، وغادي توصل الهضره للودنين ديال دون سالفاتور اللي هو الكابو دي توتي. غادي يعرف كلشي، غادي يعرف بلا دون باتيستا كبر كرشو وبغا يدوز الدكاكه على كوزا نوسترا كامله. هاد المساله في كوزا نوسترا تيقول لها الخيانه العظمى،
يعني تتشفر الكابو ديالك وتتشفر الشياب ديال كورليون اللي هما لي بوس ديالك. ومول هاد لافير هادي تيموت في 24 ساعه. هذيك الليله في المصبانه دون لا سبيزيا غينزل عندو سلفادور الودني ويقول لي الا بغيتي نصيفط 3 من المصبانه ونفاريو هاد المشكل هاد الليله هادي وبلا ما الشراف ديال كورليون يسرقوا الخبار. غادي يبقى يفكر بزاف هذاك دون سلفاتور وكان كاعي، كان عزيز عليه هذاك دون باتيستا. هو يهز واحد الكاس هو ينزل عليه هو يقول دون لا سبيزيا ما بغيت حتى شي واحد يمشي لهاد المصبانه هادي. ومن اليوم هذاك الفونزو دون باتيستا مغضوب عليه من كوزا نوسترا، ومن اليوم كوزا نوسترا غتعطيه بالدار. في التسعينات ما كان تيدخل حتى شي مافيوزو للحبس، وهذا جاي من بزاف ديال العوامل. اول حاجه كوزا نوسترا كانت عندها واحد لارمي ديال لي زافوكا، ملي تيطرا شي بروسي اللي يجيو شي تخلعو تيوقفوا عليهم شي 20 افوكا وعلى الواعرين في الميريكان كل واحد جاي مدينه. وثاني حاجه عمر شي شاهد ما تيعتب الباب ديال هذيك المحكمه، حيت قبل ما داك البروسي بيومين ديما تلقاو هذاك الشاهد غارق في شي بيسين فيها نص متر الماء ولا ميت موفردوس واخا عمر ما توشى لا دروغ. دونك عمر شي شاهد ما تيدخل لهذيك المحكمه، وديما لي مافيوزو تيخرجوا في 24 ساعه، حيت كوزا نوسترا ديما تتوقف معاهم وعمرها ما تعطيهم ظهرها، حيت تيخلصوا 15% ديالهم وتيخلصوا الكابوات ديالهم والفلوس تمشي حتى لكورليون. في لافير ديال دون باتيستا شافوه بزاف ديال الناس تيطرق في هذوك اليهود، كان وقف مع صحابو هاز هكا 47 والخارج في الزنقه بحال هذاك الشيء ديال الكابون. ملي كان غادي الطوموبيله ديالو كان غادي بشويه وما داير لا كاغول لا والو. دونك مئات ديال الناس شافوا ليه وجهه. ونهار ديال البروسي جاو 3 ديال الشهود باغي يشهدوا في هاد لافير ويأكدوا بلا هو اللي كان هاز الاكا 47، هو اللي طرق هذوك اليهود كاملين. لو جوج اللي كان يحكم هاد لافير هادي كان من شيكاغو وكان تيموت من الخلعه من دون سلفاتور وتيموت من كوزا نوسترا. باغي يدير خدمته باغي يعيش، ما باغيش يكيدنابيو ليه بنتو ولا يقتلوه في طوموبيلتو شي نهار. هو يعيط لدون سلفاتور قبل ما تبدا الجلسه، قال لي في هاد لافير هادي ما عنديش لو شوا وبلا يجي خاصني ندير خدمتي، حيت كاينين 3 ديال لي تيموا وما يمكنش نعطي البراءه هاد الساعه هادي. غادي يبقى ساكت هذاك دون سلفاتور وتيتصنت لهذاك الجوج واحد شويه ويقول لي ما تعرف حتى شي واحد سميتو الفونزو باتيستا، دير خدمتك وديرها بالجهد. وهذاك الجوج ما يعطلوش، غيحكم عليه بالمؤبد افيك لي طرافو فورسي. الويجي غيوقف من هذيك الناموسيه ويدير الشابو ديالو في راسو ويقاد المونطو ويبقى يشوف هذاك دون باتيستا وينزل عنده يبوسو في جبهته هنايا ويشوف فيها وغادي نخرجوا من هذاك الحبس. ملي ركبنا ب3 بينا في الطوموبيله جبت السوارت يلاه بغيت نخشوهم في الكونتاكت. هو يشوف فيها الويجي قال لي خسر ريحو شي يامات هنا في شيكاغو، كاينين شي حوايج خاصني نتاكد منهم.